في هاد لا فيديو نشوفو كيفاش لا جيستيون تاع لي برودوي. ندخلو لادمينستراسيون ونروحو لستوك ونروحو لجيستيون دي برودوي. قبل ما نبداو ندخلو في لي برودوي تاوعنا، قبل ما نبداو ليستيو فيهم، لازم نقسموهم على دي جروب. لازم نكرييو لي ديبارتمون، ومن بعد لازم نكرييو لي فامي باش نقدرو نديرو لي برودوي. لي ديبارتمون اون فونكسيون دي بوزوان، كاين لي يسحقوهم كاين لي ميسحقوهمش. لي ميسحقوهمش لازم يديرو او موان ان ديبارتمون، يديرو ان ديبارتمون يسميوه واش يحبو، يقدرو ميسميوهش توكور، وهداك ديبارتمون يديرولو قاع لي فامي دو برودوي. دوك نبداو نديرو لي ديبارتمون لي كاينين. فيك حنا رانا نديرو لا ديمونستراسيون بحانوت تاع يبيع الماتيريال انفورماتيك، دونك رايحين نديرو 3 ديبارتمون. في قاع اللوجيسيال لي زوبيراسيون يديرو بلا ميم مانيير. لو بلوس سي باش تكرييو ان اليمون جديد، لو كريون باش تموديفيو ليليمون سيليكسيوني، لا كورباي سي باش تسوبريميو ليليمون سيليكسيوني، لو بوطون الفوق والتحت كي تكونو في ان ايكرون تاكتيل بور بوكو بلوس باش تطلعو وتحبطو لا سيليكسيون، وهادي هي تولي اللور. دونك نكرييو لو بروميي ديبارتمون تاعنا. هنا يخرج لنا لو كلافيي تاكتيل، عندنا لا بوسيبيليتي سوا نكتبو بالكلافيي سوا نكتبو بلو كلافيي تاكتيل. دونك بي سي، ديبارتمون بي سي دو بيرو. هاد الديبارتمون هذا كامل نديرو فيه كامل لي برودوي اللي عندهم ريلاسيون مع لي بيسي دو بيرو. فوالا ديبارتمون الاولاني. نزيدو لو دوزيام ديبارتمون نسميوه لابتوب، نحطو فيه تو سكي اون رابور افيك لي لابتوب. و التروازيام نديرو ربعة، نديرو كات ديبارتمون. هذا نسميوه موبيل، اي طابلت فيه لي زاكسيسوار تاع لي تيليفون تاع لي طابلات وهي رايحة. وواحد نسميوه لوجيسيال. فوالا هامليك لي كات ديبارتمون تاعنا. لا دوزيام ايتاب سي نكريو لي فامي. حنا اون غيز ديكزومبل راح نديرو اون او دو فامي برك باش نديرو لي تيست تاوعنا. دونك نكريو اون فامي جديدة نعبزو على لو بلوس، نخيرو ديبارتمون، نروحو لبيسي دو بيرو. فوالا لا ديزينياسيون عندنا دو بوسيبيليتي، سوا نكتبو هنايا بالكلافيي، وإذا رانا في ان تيرمينال تاكتيل نكليكيو على هاد اليد هادي ونخرجو الكلافيي تاكتيل. بحال باغ اكزومبل بروسيسور. فوالا ونديروها افيشي سور لا كاس باش تبان لنا كي نجو نبيعو. لوردر في الكلافيي هذا اوردر كلافيي يخلينا نخيرو لومبلاسمون اللي تكون فيه لا فامي. كي نخليوها زيرو يجو بار اوردر الفابيتيك. كي نحبو باغ اكزومبل اون فامي تكون هي الاولى، اون اوتر فامي تكون هي الدوزيام، حسب واش نسحقو حنايا. هنايا نديرو سوا ان ولا دو ولا سي اون فونكسيون دي بوزوان. نقدرو نديرو اون فوتو لا فامي، انا بور لو مومون نديرو جوست بور تيستي. فوالا لا بروميير فامي تكريات. نزيدو اون دوزيام فامي، نعبزو على لو بلوس، نخيرو ديبارتمون توجور بي سي دو بيرو، نسميوها باغ اكزومبل ميموار. ميموار تريغروبي فيها لي رام وفيها لي ديسك دور، نسميوها ميموار اي ستوكاج. اي ستوكاج فيها لي رام و لي ديسك دور. ميموار اي ستوكاج نخليوها هكدا بار ديفو ونديروها نافيشيوها سور لا كاس. تري بيان. دونك هنا درنا 4 ديبارتمون
ودرنا deux familles de produits, mémoire de stockage ou processeur. دوكا نقدروا نروحو نديرو les produits. Donc les produits واش عندنا le plus باش نكريو produit جديد، هذا le crayon باش نموديفيو، la corbeille باش نسوبريميو le produit sélectionné، هذا سي باش نمبورتيو لي دوني من اكسل نشوفوها من بعد، وهنا سي باش نترييو. دونك لي برودوي واش عندنا كوم انفورماسيون، عندنا لي انفورماسيون على البرودوي اون جينيرال، عندنا لا ديزينياسيون كومبليت تاع البرودوي اللي راح تبان في تيكيت كاس، وعندنا لا ديزينياسيون اللي راح تبان في لا كاس. لا كاس اون جينيرال فيها دي بوطون شويه صغار، تسمى باش ما يكونش الاسم طويل بزاف وكبير بزاف، نقدروا هنا نديرو اون ابريفياسيون يتبان لنا في لا كاس. لوردر تاع الكلافيي سي اكزاكتومون لا ميم شوز كيما في لا فامي باش نخيرو لومبلاسمون تاعو في لا كاس. لا ديسكريبسيون اون ديسكريبسيون تاع لو برودوي اذا حبيتو، لا فامي اللي تابع ليها البرودوي سو كال فامي نغروبيوه، وشكون هو الفورنيسور برينسيبال. لو فورنيسور برينسيبال ني با اوبليغاتوار، مي كي يكون عندكم ان فورنيسور برينسيبال كي اللوجيسيال يدير اون دوموند داشا يندها اوتوماتيكمون لهداك الفورنيسور. نقدروا نخيروا لا كولور دو فون ونقدروا نخيروا لا كولور دو تكست. نكرييو ان برودوي جديد نسميوه فيو، قبل ما نسميوه نروحو نمدوه لا فامي سي ان بروسيسور. دونك لا ديزينياسيون كامله اللي تبان في التيكي سي انتل، نسميوه سي بي يو انتل كور i 7 par exemple 8400 3 GHz. فوالا لي بكلافيي فيو كو راح يكون تحت لا فامي دي سي بي يو نكتبو ديراكتومون i 7 8400 3 GHz. راكو تشوفو هنايا الفوق الاسم شحال طويل، لتحت شحال يربح لنا ليسباس. اللورد تاع الكلافيي نخليوه في الزيرو، ديسكريبسيون ما سي با لا بين، ولا فامي تاع الفورنيسور سي با لا بين. دوكا نخيرو اون كولور دو فون، هايا نديروه بلو، ولا كولور تاع التكست نديروها اون بلون. اذا كانت عندنا اون فوتو نقدروا نخيرو اون فوتو، بور لو مومون ما نديرولهاش، لي فوتو نشوفوهم بلو طار. هنا لو طريف قال شحال شريناه، باغ اكزومبل شريناه ب 12000، لو بري داشا تاعو 12000 دينار. Le CUMP هذا c'est le coût moyen pondéré. Logiciel qui sera des entrées ou des sorties, automatiquement il va calculer le coût moyen pondéré. Le coût moyen pondéré هو اللي sert de base le calcul تاع la marge. نقدروا تموديفيوه en cas de besoin, mais de préférence خلي logiciel هو اللي calculer. هنا نحبوا نمدو لا TVA، إذا ما تحبوش تتبعوا لا TVA تاعكم تقدروا تخليوها فيد، سينو تمدو لا تي في على فونت ولا تي في على l'achat. هنا لا مارج راه يقول لي موان 100% باسكو مازال ما درناش لو بري دو فونت. دونك ندير لو بري دو فونت نبيعوه اون تي تي سي، نبيعوه 25000. او اوتوماتيكمون دار لي الكالكول تاع لو بري دو فونت اون اشتي، و اوتوماتيكمون دار لي لا مارج. نقدر بيان سور انا ندير لا مارج هنايا هو اوتوماتيكمون يحسب، مي نخليها هكذا. كي نحب انا ندير لا مارج عندي لا بوسيبيليتي ندير لا ديفينيسيون تاعها اون بورسونتاج، ولا نديكوشي هنايا مارج اون بورسونتاج ونكتب لو مونطون تاع لا مارج اللي نحبو. لا تاريفيكاسيون هادي نخلوها بور بلو طار، سي كي يكونوا عندنا باغ اكزومبل كيما القرع تاع الماء باغ اكزومبل، ولا لي تروك اللي يتباعو بلونيتي و اون باك، نقدروا هنا نديرو اون تاريفيكاسيون ا لونيتي اي اون تاريفيكاسيون بار تيب دو باك. قال باغ اكزومبل لو فاردو هاو لو بري تاعو، l'unité هاو لو بري تاعها. باغ اكزومبل فرماج اون بورسيون هاو شحال لو بري تاعها، البواطه تاع 8 هاو لو بري تاعها، البواطه تاع 16 هاو لو بري تاعها، اكسيتيرا. لو ستوك
كي نحبو ان ارتيكل نتبعو لو ستوك تاعو نكليكيو على جيري لو ستوك. كومبوزي نشوفوها بلو تار، سي لا كومبوزيسيون تاع لي برودوي. اوتوريزي لو روتور، اسكو كي نبيع هاد لارتيكل نوتوريزي لو روتور تاعو ولا لا. قال باغ اكزومبل ان كليون دا البرودوي تاعو تيستيناهولو في الحانوت، شافو عجبو، عندنا اون بوليتيك تاع نون روتور اون فوا خرج من الحانوت. كي ما يكونش المعلم في الحانوت ويكون الفوندور، كي يجي الكليون باش يبدل البرودوي، لو كان الفوندور ما على بالوش، كي يجي يدير ان روتور ما يخليهش اللوجيسيال، يقولوا هاد الارتيكل ما نقبلوش الروتور فيه. دونك لو ستوك مينيموم قال كي يكون تحت زوج يدير لي اليرت، ستوك ماكسيموم فوق 5 ما يخليناش نزيد نشري. دوكا كي يحطوا لي تحت زوج، كي تحبط لا كونتيتي تحت زوج نكموندي زوج. فوالا لو ستوك اكتويال قال باغ اكزومبل عندي بقاولي 3 في الحانوت، هاد لو برودوي ني با بيريسابل دونك ما نكوشيوهاش. لو ستوك اكتويال ا تيتر دانفورماسيون نقدر نموديفيه في هاد ليكرون هذا غير على كرياسيون تاع لو برودوي. اون فوا البرودوي تكريا ما نقدرش نموديفي لو ستوك، لازم بلو طار نشوفو كيفاش نديرو لا جيستيون تاع لي ستوك. قلنا سو ني با ان ارتيكل بيريسابل، لا كونديسيون تاشا تاعو نشري بالحبه ونبيع بالحبه ما يهمش. لو كود بار، كي يكون عندنا لو كود بار نحطو الكورسور هنايا ونسكانيوه. فوالا رانا درنا كاع لي زانفورماسيون نيسيسار، نسوغارديو وراهو عندنا لو بروميي برودوي تاعنا. Donc, c'est un produit de la famille Fupa Processor, c'est un Intel CPU Intel Core i7. هاو le prix de vente تاعو en acheté, هاو le prix de vente تاعو en TTC, هاو شحال عندي en stock. نزيدو نديرو un deuxième produit, نديروه la famille mémoire et stockage, ونسميوه HDD C externe Seagate 500 giga octets. فوالا هذا فيك راح يبان لنا في لي ميموار نكتبو ديراكتومون سي جيت 500 جيجا. 500 جيجا نسيو نقصو لي زيسباس او ماكسيموم باش نربحو البلاصة. ديسكريبسيون سو ني با لا بان. لا كولور دو فون قال لي ديسك دور نديروهم اون اورانج والفون تاعهم نخليوه بنوار. لو طريف هادي دوموندي لو بري ومن بعد نشوفوها. سي من هنا واش دير، اون فا ديفينير بليك هاد لو برودوي هذا لو بري تاعو نعرفو غير ا لا فونت. تسما كي نجي نبيع في لاكاس لو لوجيسيال يدوموندي لي لو بري. عندها دي زابليكاسيون بور لو مومون في الكا لي رانا فيه ما تستابليكاش دونك ما نكوشيوهاش. لو بري داشا قال انا شريتو ب 5000 دينار لونيتي ونحوس نبيعو ب 9500 en TTC. La TVA est de 19 et de 19. هنا راكو تشوفو بليك جي ديفيني لو بري دو فونت TTC قبل ما ديفينيت لا TVA. دونك اوتوماتيكمون عاود كالكولالي لو بري. دونك انا واش ندير، نجي ونعاود نكتب 9500 TTC او تمتم عاود كالكولالي كلش avec une marge de 60%. Les tarifications ما يهموش باسكو ما عندناش les conditionnements de vente. C'est un produit dont je veux gérer le stock. Vu que c'est un disque dur externe, نقدر ندير لو تيست تاعو في الحانوت دونك je n'autorise pas le retour. Le stock minimum قال 3. Stock maximum je ne veux pas dépasser 6. ملازمش يكون عندي فوق 6 في الحانوت. Quantité commandée كي يحطولي تحت 3 نزيد نكموندي 3. Stock actuel عندي 3. Ce n'est pas un article périssable, ما عنديش un conditionnement d'achat والكود بار ما عنديش. J'enregistre, c'est bon. عندي les deux produits تاعي.